السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم من جديد في هذه النشرة الجوية الخاصة بالجزائر اليوم الجمعة، ونشاهد توقعات الأيام القادمة إن شاء الله. قبل البداية ندعوكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا الضغط على زر إعجاب ليصل هذا الفيديو إلى العديد من المشاهدين. بالنسبة لي اليوم إن شاء الله في الصباح كما تشاهدون فالأجواء صافية على جميع الأراضي الجزائرية بدون استثناء، ما عدا ربما المناطق التي ستعرف بعد السحب العليا وهي ولاية وهران والجزائر العاصمة. أما باقي المناطق الأخرى فالأجواء صافية كما تشاهدون، لا نشاهد أي سحب في هذا الصباح. بعد الزوال إن شاء الله أو في منتصف النهار نشاهد درجة الحرارة المتوقعة تحديدا في الثانية بعد الزوال. نشاهد في المناطق الشمالية كالجزائر العاصمة ستسجل 24 درجة، ولاية وهران 24، قسنطينة 30 درجة، والمناطق الوسطى هي كأدرار. المناطق الجنوبية 40 درجة في أدرار و34 في تمنراست. وبالنسبة للسحب تبقى سحب تدار على أقصى المناطق الغربية الجنوبية الغربية للجزائر سحب عليا، وسحب أخرى دائما تدار على ولاية وهران مستن غانم والجزائر العاصمة، ولكن هذه السحب تبقى سحب عليا. نشاهد الأيام الأخرى إن شاء الله، وبداية من يوم الأحد إن شاء الله تظهر سحب ممطرة إن شاء الله غرب المناطق الجنوبية الغربية للجزائر على ولاية وهران ومستن غانم ومتجهة نحو الجزائر العاصمة إن شاء الله. هذه توقعات ليوم الأحد 23 ماي إن شاء الله. نشاهد سحب ممطرة على سيدي بالعباس، وربما تصل إلى رأس الماء وأبلو مستن غانم، وتمتد كذلك إلى بعد ذلك وصولا إلى الجزائر العاصمة والمناطق الشرقية. هذه السحب الممطرة تبقى يوم الأحد 23 ماي ويوم الاثنين، ونشاهدها يوم الأحد في الليل تصل إلى عين الصفراء، المشرية، البيض، ربما بلو وتيارت شلف، وكذلك تيزي وزو جيجل. كل هذه المناطق معنية بهذه السحب يوم الأحد إن شاء الله. يوم الاثنين تقتصر على أقصى المناطق الشمالية والشرقية، كذلك نشاهد سحب وعواصف رعدية على تبسا، خنجلة وبتنا، وكذلك جيجل وسكيكدا في آخر النهار إن شاء الله. ربما يوم الثلاثاء ستعرف الأحوال الجوية للجزائر بعد الاستقرار المؤقت إن شاء الله، ولكن في الأيام الأخرى تبدأ عواصف رعدية تظهر على العديد من المناطق في المناطق الشمالية الغربية، ولاية وهران، البشار، المشرية، ولاية وهران، تيارت، الجلفة، بوسكرة، قسنطينة. كل هذه المناطق تعود لها العواصف الرعدية من جديد وبقوة ابتداء من 26 هذا الشهر إن شاء الله، اللي هو يوم الأربعاء إن شاء الله، على حسب هذه التوقعات تعطينا هذه الصور التي تشاهدون. هذه العواصف الرعدية تستمر كذلك حتى يوم الخميس إن شاء الله 27 من هذا الشهر. نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى اللقاء في نشرة أخرى إن شاء الله.